بزاف، عايرنا، اعتبرنا ماشي بشر. بالسيف خدا على شي دور، وانا كنقول ليه اسمح لي من هنايا، انا راه ما درتش بالعاني. لو راه مش غادي تاديها راه غادي تدافع على راسها. ها علاش كان شنو سبب الخلاف معاه؟ سبب الخلاف معاه احتقرنا، احتقرنا ودفل علينا، عايرنا، اعتبرنا ماشي بشر. علاش؟ واش هو خدام في السلطة كيسحب راسو شي حاجة؟ راه تا هو بشر. كيفاش يتعامل معكم المجتمع؟ المجتمع كيبقى يحتقرنا، كيبقى يعايرنا، كيبقاو يظلمونا، كيبقاو يضربونا، كيبقاو شحال من حاجة. الا ما كنتيش تدافع على راسك راه كتسمى انت خايف. شحال دابا باش تخرجي العالم؟ نعم، لا، من صغري. من صغرك كنت؟ من الصغر ديالي وانا مثلي. كيفاش تعرفتي راسك؟ اه، كنت عرفت راسي مثلي من الابتداء، من الصغر ديالي وانا عزيز عليا اللبس ديال الدريات، عزيز عليا الضحك ديال الدريات، عزيز عليا نمشي مع الدريات، نجمع مع الدريات. ما كنحسش براسي انا من الداخل راجل، كنحس براسي انثى من الداخل، ولكن من برا راجل، نقدر ندافع على راسي. بالنسبة واش عندك جهاز ذكري ولا؟ لا، ذكري، عندي جهاز ذكري، علاش؟ كيفاش عندك جهاز ذكري؟ جهاز ذكري ولكن الشهوة ديال الجهاز الذكري انثوي. وانت يعني ما دابا ما عمرك جربتي راسك انت امراة؟ لا، عمرني. مع راسك؟ لا. ما اذا ما كانش عندك الشهوة ديالك مع الرجال؟ اه، مع الرجال، ما عنديش مع النساء، انا ما عنديش مع العيالات. انا راه بحال اختي، بحال امي، بحال، فهمتي، شحال من حاجة. اكتشفتو هذه كانت عندي 9 سنين، اكتشفت هذا الامر هذا، عا باش عرفت راسي انا خنثى، ماشي عبره جنسيه، خنثى، انا خنثى، انا تخلقيت خنثى. كيفاش تتعاملوا معك المجتمع؟ المجتمع كيبقى يحتقر، كيبقى يحتقرنا المجتمع. شنو تقول الناس باش يحتقروا؟ الله يهديهم، راه اللي ما صب اليوم يصبن غدا. راه اللي بقى يتعجب كيتبلا. واحد بقى كيتعجب فيا، ولدو ولا بحالي، ولا شي دار traiteur بحالي، ولا كيدير شحال من حاجة بحالي. راه كيبقاو يتعجبوا في ولاد الناس، كيجيب لهم الله في ولادهم. الا ما جاب لهم الله في ولادهم كيجيب لهم الله في صحتهم. كيفاش واقع الخنثى في المغرب؟ واقع الخنثى في المغرب، كيتاداو بزاف الخنثات في المغرب، ما عندهمش مستوى، ما كيهزوش بهم، كيطيحوا بينا. بالنسبة لهذاك الشيء اللي تعرضت ليه صوفيا طاروني، شنو تقول؟ علاش تعرضت ليه السرقة؟ الله ياخذ فيهم الحق، كاع اللي سرقه مازال يتحاسب من هنا ليوم القيامه. الله ياخذ فيهم الحق. هذيك السيدة هذيك كدير الخير، بغيتو تاديوها؟ حشومه. قول لها عطينا، هي تعطيكم، راه بنت الدار الكبيرة، راه تعطيكم، راه ماشي غادا تقلع عليكم ولا غادا تعطيكم، ولكن بهذيك الطريقة غادي نتسرقوها وهادي لا تحقد او حشومه، حشومه، مثل يدي ولي ديالو، حشومه. كنشوفوا صوفيا طاروني في الفيديو ديالها تدافع على المثليين. اه، كدافع على المثليين، عزاز على المثليين، حيت عاشت حتى هي ظروف، عاشت مأساة، هي ما جاتش وصلات، عاشت مأساة وظروف، وعاشت الدق على المجتمع، بقى كيضغط عليها بزاف. سافرات من هاد البلاد، هاد البلاد اصلا ما تعطيش المثليين، سافرات من هاد البلاد هادي وعطاتها بلاد اخرى، حيت كيعترفوا بالمثليين. راضي على الوضع ديالك؟ اه، راضي على الوضع ديالي، انا راضي على الوضع ديالي، وراضي راضي راضي نكون هكا. بالنسبة للجمعيات، كاين شي جمعيات تتعاونوا معاك؟ آه، كاينين جمعيات كيتعاونوا معانا. كيفيدوكم بشي حاجة؟ كيفيدونا في واحد الحاجه كيفيدونا بها، ولكن الله يسمح لهم منا، كيزيدوا يأيدونا. علاش؟ كيعطيونا ازل طبي، كيقولوا لنا ديروا هادي هادي، شربوا الفانيد. هما خاصهم ينصحونا، هما كيزيدوا يأيدونا. يدوكم. يأيدونا على الفاحشه، كيأيدونا على شحال من حاجه، الله يسمح لهم. اش تقول للمغاربة اللي تيعايروكم واللي ما راضيوش؟ اصلا الحاجة ملي كدوز من حداهم باينة وكتكون الحاجة مخبيه وحنا غادي نفضحوها، ضروري ما تعايرك. راه اللي باين باين، خايبة غير اللي مخبي. كنقول لهم بين لحيتك من ورا بليتك وما تبقاش تعجب في ولاد الناس. علاش تعجب العيالات؟ حنا بيننا وبين العيالات ما كياديوناش، كيادونا غير الرجاله. كلمة الاخيره؟ كلمة اخيرة كنقول لهم الله يهديهم، الله يهديهم، الله يرد بهم ولا الله يديهم. واش باش تقولي كلمة اخيرة للناس اللي تعداو على صوفيا طالوني؟ اللي تعداو على صوفيا طالوني، الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. عزيز عليا صوفيا طالوني، خوك في الحرفة كيقولوا عدوك، ولكن لا، هي اختي في الحرفه، صاحبتي، حاجة هذيك السيدة ما فيهاش السم ديالنا حنايا. كتدافع عليك. كتدافع علينا. الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. كلمة اخيره.